شفت المقطع بتاع دير يا سويسي؟ لا يا صاحبي، ده كانت بقى تقطعه، بس بقى انا شافت التعليقات بقى يومين اتنين على البت دي فسالتني فانا حكيتها، فهي قالت لي انا عاوزه تقول كلمتين اتنين. Assalamu alaikum. عليكم السلام يا اختي. Anch'io sono una femmina. هي كمان واحده ست. Non va bene cosa ha fatto marito a lei. بتقول لك المريض بتاعها مش تمام. Marito marras. مريض بقول لها جوزها معرس. Wallahi, non si fa così. يا عم والله العظيم شافت البتاع بتقول لك العيب، يعني لما عرفت اللي جوزها وانا مصورها وكده قالت لك جوزها اللي كده، فاذكروا محاسن موتاكم عشان كل واحد ايه ده؟ ما تخوفني. Comunque sia devi portare rispetto per quella donna che era tua moglie. بتقول لك يعني جوزها هو اللي غلطان ولازم يحترمها. بصوا يا جدعان، هي العجله بتدور وكل واحد عنده اخت عنده اي حاجه، بس وعاد الله هو فعلا جوزها هو اللي راجل معرعر. حد بيصور مراته؟ بس بقى ما شفتش حاجه وربنا. Marras. بس ايه ده؟